كيفكم؟ هاني مصطفى شاب مصري، روحوا على account ه على الفيسبوك وشوفوا شو منزل فيديو عن احمد مساد، بعتوا لي رايكم قبل ما اعمل اي خطه. طبعا انا ما بصطاد بالمي العكر نهائيا، بس من مبدا ليش؟ عيب يا زلمه، عيب، السرقه عيب، يعني المصري حقه، لو انه حقه شو اقول له؟ نيازي صح، نيازي يقول لهم حرامي. طب ليش؟ ولا copy paste بقضيها فوتوشوب. ها حاليا انت ما بتتاخذ محل، عزرت علينا، عزرت علينا، هسه الكل فكرنا زيك. اسمع، انت صاحبنا وحبيبنا، بس ليش عملت هيك؟ حاب تنشهر يعني؟ بنتعب احنا عشان نطلع افيه، بنقعد اسبوع اسبوعين وشهر نكتب شغلات تضحك العالم نبسطها، وانت على السريع هيك بتاخذها. طلع عيب معك. يا ريت انك تقدر ترد عليه، هو الزلمه بيقول لك رد علي، تخلي واحد زي مصري زي هذا يعلم علينا. طب ليش؟ انا معك، طب ليش؟ هي خلاصة القصة يا معلم انه يا زلمة نفسي افهم شو هالدار هاي اللي كل ضوء حمر، حاسس حالي قاعد جوا جهاز الكتل يا زلمة، شو هذا؟ شو مالك يا ميس؟ دم الواحد انفضح قسما بالله، مش عارف يروح على شرم الشيخ. طب ليش بتعيط؟ انا بدي اعيط عشان مساد، عشان بصر طلع. المرض مرض، صارت الشهرة، الشهرة صارت مرض. الله يشفيك زي ما شفى بدران، الله يشفيك زي ما شفى بدران بس. في واحد أردني سرق من واحد مصري شغلة، بصح الكلام ده؟ عيب. لازم ايش، يرجعها ولا ما يرجعها؟ القانون يرجعها. القانون، هو القانون الثاني. لازم احمد مساد اخوان يطلع يرد على العالم، يعني انا بستنى منه، انا بعرف انه قوي. طلعت بسرق اكثر من المسؤولين. ولا قادر اغير اوعيي، حاسس باي لحظه راح اطلع. يا فشل يا فاشل يا فاشل يا فاشل، ليش هيك يا صاحبي؟ طب ليش؟ ليش عملت هيك انت؟ ليش؟ اذا بديش امحيهم اطلع نكسنا، اذا بهدلنا قول لهم لا هذا ليش؟ هسا انت موقفك مش قبيح ولا بشع، انت موقفك خام خام، يعني شو خام؟ خمامة. ليش هيك؟ طب ليش؟ بشرفك بشرفك بشبه الكنافة، هون برتقالي وهون جبنة. بدك فستق حلبي بس. يا لص يا لص. مش عيب؟ حاسس اني راح اطلع عشان هيك ما غيرت اوعية. طب ليش ليش؟ مش عيب. بدنا ناكل كنافه، بحكي للي جنبي انزل انت، بقول لي بشرفك قربتي جوا هسه بستلمني، قلت له لا لازم اكيد بطل او عطل، نزل لي استلم ساعة غير الموضوع. يا لص. زلمة انا حكيت لك يا زلمة، في واحد بده يمسكني يا زلمة، بعرفه بالمحل مش راح يعتقني، بدخل سيجارة وانا بالبرد قحطت متت. عن موضوعنا للص، اول كيلو كنافه بشتريه بضريبه، معقول طعمه ازكى راح يكون؟ ان شاء الله. اسمع مدرس، قصدي sorry sorry، انت اعتذرت ما اعترفت، طلعت بلقاءات ما عمرك جبت سيرة هذه، ليش؟ طب ليه؟ يا جماعة ال social media، لانه نائب اللي كذب او وزير كان بلشته باهله، اما لو صاحب كوع عادي عادي مشيها. طب ليش؟ طب ليش؟ عدي حجازي، عدي حجازي اجى يدافع عن مساد بشيء مسروق برضه، طب ليش؟ شو جابرك؟ اسمع، اعطيني ايميل حلاقك عدي. عدي حبيبي مش نافع معك، وشرف الشاشة مش نافع معك، ساعة بيت بوكس، ساعة مذيع، ساعة كوميديان، وحلاقك ميت انت بهالشعارات. حتى لو حلاقك مش ميت ما بيستفيد منك، كل 3 اشهر بتحدد رقبة بس. اسمع، بعدك بتربي حمام تحت باطك ولا لا؟ ولا عدي، اسمع، مش مرة انا حكيت لك انه رقبتك زي تحت باطي؟ تذكر الموضوع هذا. يلا نروح نعملها. عدي حبيبي كمان احكي لك شغله، انا اول مره بشوف واحد بقص معدته ما بضعف، ليش؟ لانه صدره بيطلع لقدام، يعني في اشي احكي لي، لا على حريشك ولا بتنفع لاشي. ازيدك من الشعر بيت، انا ممكن استغل صدرك واعمل منه ملبنه، يعني فهمت؟ لبنه بقرا لانك حبيبي. يلا بتنام انا، okay؟ بدك اشي؟ لانه بوزك زي بوز اللادا كله زوايا. خذ هاي.